بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين. أحبائي الأعزاء، مرحبا بكم في قناتي. اليوم إن شاء الله سنتناول درس جديد بعنوان كيف نقرأ حرف لا لتر سي ماجيسكول اي مينيسكول. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس مع لايك إعجاب بالفيديو. شكرا على المتابعة. إذا لنبدأ على بركة الله. لا لتر سي. كما تلاحظوا لا لتر سي، لا لتر سي، لا لتر سي ماجيسكول، لا لتر سي ماجيسكول، لا لتر سي مينيسكول، لا لتر سي مينيسكول، لا لتر سي ماجيسكول، لا لتر سي ماجيسكول، لا لتر سي majuscule, la lettre C minuscule, la lettre C minuscule, la lettre C majuscule كبيرة، la lettre C minuscule كتكون صغيرة. إذا حنا ملي كنلقاو la lettre C كنلقاو داخل كلمات، إذا خاصنا نعرفو كيف ننطقوه. إذا لدينا الحالات أولا مع حروف العلة avec le voyelle. لدينا السي لي فوايل اللي كنعرفو ان كاين عندنا حروف 26 وعندنا منهم واحد 6 حروف علة لي فوايل اللي هما نذكرهم بالنسبه للناس اللي نسوا عليهم. كاين ا، كاين او، كاين او، كاين او، اي، اغريك. قلنا A, O, U, A, O, U, E, I, Y, E, I, Y. نعاودو نقراو هاد الحروف لي فوايل كيتسماو فوايل، حروف العلة. كتبوهم هنا، حاولوا تكتبوهم في الدفتر عندكم. إذا فوايل كيتسماو فوايل. إذا عندنا A, A, O, O, U, U, E, E, I, I, Y, Y. إذا هنشوفوا لا لتر سي كيفاش كتقرا مع أي حرف من هادو. إذا سي كاينين ثلاثة الحالات اللي كتنطق. تشوفوا معايا هنايا. إذا هادو اللي عندنا هنايا غيتقسموا هما ستة، سيس غنقسمو على جوج. إذا غادي تخوا ثلاثة. إذا عندك سي افيك او و افيك اي و افيك ايغريك، و سي افيك ا، افيك او و افيك او. إذا سي افيك او افيك اي افيك ايغريك كتبقى سي، كتبقى سي. إذا نحاول نكتبو هنا سي. بالنسبة سي افيك ا افيك او افيك يو كتنطق كا، كتنطق كا. يعني ملي كيكون مع هاد الحروف الفوايل كتنطق كا. نكتب لكم بالعربية هنايا. إذا كاين عندك الحالات اللي كيكون فيها جميع الحالات كتنطق كا. نقول لكم الحالات الاستثنائية. إلا جات لينا السي مع او أو مع اي أو مع إيكغيك كتنطق سي. وأيضا إلا كانت سي شكل كتنطق سي. أما إلا كانت سي مع هاد الفوايل أ و أو و أو كتنطق كا. الحالة الأخرى إلا كانت سي مع أش ما كتنطقش سي وما كتنطقش كا.
إذا شنو غنطقوها؟ إلا كانت سي مع اش كتنطق ك، عفوا ش. ش، برافو. إذا عرفنا هاد الحالات اللي كاينين. إذا كيف ما كتشوفوا عندنا الحالة الأولى اللي كتنطق سي هي هذه، والحالة الثانية اللي كتنطق سي، والحالة الثالثة اللي كتنطق ك، والحالة الرابعة اللي كتنطق ش. إذا شحال من حالة عندنا 4. هادو هما الحالات اللي خاصكم تعقلوا عليهم مزيان. إلا شديتوهم مزيان أكيد غتفهموا، تعرفوا تقراو الكلمات. الآن غنبداو بالكلمات نطبقوا عليهم هادشي. إذا عندك إذا نقراو هاد أول كلمة. شنو كتلاحظوا هنايا؟ سي افيك ماذا؟ افيك افيك اش كتنطق؟ برافو، كتنطق ك. كاين هنا إذا كنطق ك. إذا ك ما كما غاد، كما غاد، كما غاد، كما غاد. عاودوا مورايا. كما غاد، كما غاد. برافو. إذا قراو لي الكلمة نفس الطريقة، نفس كادو، كادو الهدية، كادو، كادو هدية. برافو. شنو نقراوه؟ افيك او، افيك او فين؟ هاهي. إذا كتنطق ك. كوتو، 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 كوتو. شنو كوتو؟ هو سكين. كادو هو الهدية. وكما غادك تعرفوا الرفيق ولا الصالح. كما رفيقي، كما كما. إذا كوتو، قلنا واحد الحالة الأخيرة اللي مقلناهاش، إذا كان السي مع أي حرف، السي أي حرف آخر، يعني أي حرف آخر، حرف آخر كتنطق ك. إذا كاينين هنا جوج الحالات وهنا جوج الحالات. جوج الحالات كتنطقو الس وجوج حالات كتنطقو ك، والحالة الأخيرة كتنطق الش. إذا إلا بغينا نقراو هادي شنو غنقولو؟ سي افيك او. إذا شنو نقراوها؟ س، ها هي الفوق. س، سيغ، سيغ. شنو نقولو؟ سيغسل ولا ساكل؟ قلنا ملي يكون من ورا السي أي حرف، أي حرف يعني من غير هاد الحروف اش كتنطق؟ سي كتنطق ك، سي كتنطق ك. إذا ساكل، ساكل. ساكل هي دائرة. نمثل لكم باش تعقلوا عليها مزيان. إذا كار تا بل، هي نطقتها
بدون ما صدق نطقت أنا. إذا سي افيك أ ça prononce سي افيك أ كتنطق ك. إذا كاغ كاغ كارتا كارتابل كارتابل هي المحفظة. إذا لو نكتبها راك عارفينها، كارتابل هي المحفظة. كلمة أخرى نتذكر أيضا، إذا سي موراها حرف آخر، إذا شتنطق برافو كتنطق ك. إذا كغ كغ كريون كريون. شنو هو كريون؟ كريون هو قلم الرصاص. قلم الرصاص. كريون هو قلم الرصاص. كريون هو قلم الرصاص. هنا باش نقراوها سي افيك اش كنطقوها ش ش. إذا ش افيك او ش فا شوفال شوفال. شوفال هو حصان. هنا سي افيك اي برافو سي افيك اي سي. ciel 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 c'est quoi ciel؟ qu'est-ce que c'est؟ هي السماء. السماء ciel هي السماء. إذا حاولوا تقروا ليا، نعطيكم واحد المهلة. سي افيك ك سي افيك ك. إذا كاروت كاروت كاروت. كاروت هو الجزر. كاروت هو الجزر. إذا نديرو كلمة أخرى سي افيك او سوريز سوريز. سوريز هو الكرز اللي من الفواكه. إذا علاش نطقنا هنا اس ونطقناه ز؟ لحقا جات لينا بين فوايل اي و او. اي و او هما من فوايل ها اي وها او. إذا من كاين بين فوايل غتنطق ز. كل لقينا بين او و او غتنطق ز. كل لقينا بين او و غتنطق ز. كل لقينا بين ا و او غتنطق ز. كل لقينا بين ا و كا ما غنطق ز، لحقاش ا فوايل و كا ماشي فوايل. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد النقطة.
إذا نقراوها سي avec E. C'est avec E. C'est avec E se prononce si, bravo. C'est, rang. citron, citron, citron. citron هو الليمون الحامض. citron هو الليمون الحامض. إذا دوكا من درنا ولينا دابا غنديرو فعل، يعني حركة عنده ER فعل. إذا il avec on هاديك تنطق on لون لون لونكي أو لونسي. إذا سي avec E كتنطق سو برافو كتنطق سو. سي avec E كتنطق سو. لون لون سي. هاد ER كمان لو كتقول الكسرة لون سي لون سي. سي كوا لونسي؟ لونسي هي رمى. رمى يعني فعل رمى. أنا مثلا رميت هاد ستيلو. أنا يعني جو لانس ان ستيلو. أنا رميت ستيلو يعني واحد الفعل واحد الحركة درت. نديرو مازال حل الوحدة مدرناهاش. الحل اللي مدرناش هي هادي. إذا اش كتنطق سي برافو واخا تابعها. إذا سي افيك راه كتنطق كو، ولكن حنا تحت منها هادي إذا كنطقوها س. إذا فا صون فا صون. فا صون هي طريقة. إذا الآن غادي نقومو بالكتابة ومن بعد غندير لكم واحد المراجعة اللي هي شاملة. ما تنساوش الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد. إلا كان عجبكم هاد الفيديوهات ديروه في التعليق. إذا écriture إذا C majuscule C minuscule. إذا كنديرو واحد الدائرة هكا بهاد الشكل، كنعاودو نديروها بهاد الشكل، كنعاودو نديروها بهاد الشكل، كنعاودو نديروها بهاد الشكل وبهاد الشكل وبهاد الشكل. ماجيسكول لا ليتر سي ماجيسكول لا ليتر سي ماجيسكول. ماجيسكول هي كبيرة. الآن نمر لا ليتر سي مينيسكول يعني صغيرة. مينيسكول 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 مينيسكول. لاحظوا معايا القلم ستيلو صغيرة. إذا ندير لكم مراجعة ديال ليتر سي. عاد غنحيد لكم الورقة وندير لكم اختبار. تبعوا معايا للآخر. لا ليتر سي لا ليتر سي لي فويل A
Y. La lettre C. La lettre C avec E se prononce SE. La lettre C avec E se prononce SI. La lettre C avec Y se prononce SI. La lettre C avec A, K. La lettre C avec O, KO. La lettre C avec U, Q. Bravo. La lettre C bien en forme سي. La lettre C بلوس زائد إلا كان حداها شي حرف آخر من غير هاد الحروف الفويال إلى غير ذلك كيتنطق كا. مثلا كلي مفتاح. La lettre C avec H ش. إذا كاماراد الصديق. كادو الهدية. كادو الهدية. كوتو سكين. كوتو سكين. سيركل دائرة. سيركل دائرة. كارطابل محفظة. كارطابل محفظة. كريون قلم الرصاص. كريون قلم الرصاص. شوفال حصان. شوفال حصان. سيل سماء. سيل سماء. كاروت الجزر. كاروت الجزر. سوريز الكرز. سوريز الكرز. سيترون ليمون الحامض. سيترون ليمون الحامض. لانسي رمى. لانسي رمى. فاصون طريقة. فاصون طريقة. فاصون طريقة. الآن جاء وقت الاختبار. إذا السؤال شنو الحرف اللي قرأناه اليوم؟ برافو. لا لتر سي. إلا قلنا سي افيك او se prononce bravo. Se. C'est avec A. Bravo, K. C'est avec O. Ko, مزيان. C'est avec I. C'est مزيان. C'est avec Y. C'est bravo. C'est avec U. برافو كا. إذا ماذا نقصد بكاماراد؟ الصديق مزيان. كادو هادي برافو. كوتو برافو السكين. كريون مزيان قلم. سيركل برافو الدائرة. كارطابل برافو المحفظة. شوفال مزيان حصان. كاروت برافو جزر. سيل برافو السماء. سوريز très bien. كاس. citron برافو. ليمون الحامض مزيان. لانسي برافو رمى.
شنو هما لي فوايل اللي عندنا؟ حروف لي فوايل اللي عندنا. اذا الحرف الاول برافو، كاينه مزيان. او برافو، او برافو. دابا وصلنا 3. رابع قلنا او ا و او و او. اذا شنو مازال؟ او و اي او ايكغيك. تري بيان. اذا هادو هما الحروف اللي عندنا. ميرسي، الاملاء ديرتي دابا ميرسي. اذا نكتب ميرسي عندك في الدفتر. ميرسي. تكون كتبتيها عزيزي الطالب. اذا نكتب لكم هون ميرسي. يا شكرا. كنتمنى تكون كتبتها صحيحة. شيا، اكتب شيا. يا. إذا قرينا الشيا إذا يا إذا شيا يا. شنو هو شيا؟ هو الكلب. إذا ميرسي شكرا. اللي كيكون على الرد عليها قال شي واحد شكرا تقولي دو ريان. يعني الجواب ديالها. قالك واحد شي حد شكرا تقول ليه دو ريان. عفوا دو ريان. شيا هو الكلب. إذا كان هذا هو الدرس ديال اليوم لا لتخصي. كنتمنى من اعماق قلبي انكم تكونوا فهمتوا الدرس مزيان. لحقاش هاد الاخطاء توقع فيها بزاف العديد من الطلاب كيكونوا كيفهموها نظريا ولكن كيعرفوش يطبقوها. اذا حنا ملي طبقنا هنا في هاد الكلمات كنتمنى ايضا تحفظوا هاد الكلمات بزاف، تكتبوهم هاد الكلمات كاملين، تكتبوهم عندكم في الدفتر وتحفظوهم مزيان حيت كنطبقوهم في الحياة اليومية. كيف ما كتشوفوا هاد الاسماء راه كنطبقوهم في الحياة اليومية كيكونوا عندنا. ايضا ما تنسوش تبقاو تراجعوا في هاد لي فوايل ولا لي تروسي افيك هاد الحروف، هاد الفوايل وهاد الفوايل وهاد الاشكال اللي كيكون فيها. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوش لايك. وإلا عجبتكم هاد الطريقة ديال الشرح يعني كيف شرحت هاد الدرس ديال لا لتر سي ديروا ليا في التعليق. وإلا كانت شي اضافه ايضا في التعليق، كانت اي حاجه جديده وضعوا ليا في التعليق. وما تنسوش الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس بالنسبه للناس اللي مشتركين قبل. مرحبا والف مرحبا، يعني قاصدين ظهركم. بالنسبه للجداد مرحبا بكم والف مرحبا. والناس اللي كيتابعوني شكرا بزاف لكم. راه التشجيعات ديالكم لايك والاشتراكات كيخلوا يعني الانسان كيزيد لقدام، كيحاول كيعطي اكثر واكثر. وكنتمنى كنتمنى لكم التوفيق في الحياة ديالكم الدراسية. الى اللقاء في فيديو اخر.